السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولاي أحباب، أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبعودة جديدة وبانطلاقة متميزة إن شاء الله في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. طبعا غبت عنكم بالفترة الأخيرة لأني كنت قائم على تهيئة مشروع متكامل في موقع ويب سايت، موقع عالمكم، وأرفع عليه كل الملفات السابقة بحيث يكون سهل التجوال، سهل البحث، ومتاح أمامكم كل الخدمات الممكن تقدم على قناة عالمكم. وأيضا تم إرفاق كل الملفات، وأيضا تم شرح بكتابة نصية كل شيء أنتم محتاجينه بخطوات العمل لأي فيديو سابق كان موجود على القناة. بإمكانكم التوجه مباشرة إلى موقع عالمكم عبر القناة مباشرة أو عبر الرابط الموجود بوصف الفيديو مباشرة. طبعا بنهاية كل مقالة مثل ما أنا شايفين وشرح متكامل عن الأدوات الخاصة لأي فيديو، راح نشوف عندي اضغط هنا لتحميل الملف. فتم رفع كل الملفات وتم تهيئة الموقع بحيث يكون فيه كل الخدمات والماتريال والمواد اللي انتم محتاجينها في التصميم في باوربوينت او في اي برنامج اخر من خدماتنا، سواء كان تصميم على قناة التصميم والجرافيك او في المونتاج والهندسة الصوتية وفي خدمات الانترنت وبرامج اضافية مساعدة. وايضا ضمننا حكاية شغف ضمن الموقع، ورح يكون في عنا العديد من الخدمات المدفوعة والمجانية والكورسات التدريبية رح يتم تضمينها ايضا على الموقع، منها المدفوعة ومنها المجانية. فحتى نبدأ مباشرة يا أصدقائي بلقائنا المتميز لهذا اليوم في برنامج مايكروسوفت باوربوينت مع أحمد صالح. بعد ما قمنا بتشغيل البرنامج رح ننقر باليمين كالمعتاد، ومن تخطيط رح نتوجه إلى فارغ ونختار شريحة فارغة. رح نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن أشكال رح نختار القوس الدائري، خلنا ندور عليه. هذا هو القوس مثل ما شايفين، قوس ممتلئ. اضغط مفتاح الشيفت من الكيبورد وبنقر مع السحب لارسم قوس بمساحة معينة. بإمكاني أنقر على هذه النقطة وأقلل من عرض القوس حسب انت محتاجه، وليكن معي بهذا الشكل. بإمكانك تتوجه إلى أدراج، ومن أشكال تختار مستطيل ونقوم برسم مستطيل. رح نستعين بالمستطيل حتى نوازي مثل ما شايفين بداية ونهاية القوس يكون بشكل مستقيم تماما. فبجي إلى هذه النقطة وبنقر مع السحب تمام لحتى يكون أيضا موازي تماما. تمام يا أحباء مثل ما أنا شايفين بالضبط. الآن بقوم بضغط على مفتاح الديليت وبحذف المستطيل وباخذ القوس الممتلئ إلى مكان، وليكن عندي على هذا المكان. بختار منه ديبليكيت أي تكرار، خلنا نغير اللون وليكن عندي هذا اللون، وبضع الآن القوسين بحد بعض بهذا التطابق وبهذا الشكل. ممتاز. بختار الآن كنترول دي مرة تانية وثالثة ورابعة، صار في عندي 5 أشكال تماما. الآن بقوم بالتحديد الأشكال كاملة. بختار كنترول زائد جي وبختار كنترول زائد دي، ومن تنسيق الشكل رح نختار انعكاس عمودي. تمام. وبنرجع منطابق الأشكال فوق بعض البعض أو بمحاذاة بعض البعض تكون معنا بهذا الشكل. طبعا بختار كنترول شيفت مع جي لحتى أفك الضغط عن المجموعة الأولى، وكنترول شيفت مع جي لحتى أفك الضغط عن المجموعة الثانية. رح نقوم بتحديد الآن كل الأشكال. نتوجه إلى قائمة تنسيق الأشكال وبندمج رح نختار الترسي. رح نحدد الآن الشكل الداخلي مثل ما أنا شايفين، الدائرة الداخلية مع مفتاح الشيفت أو الكنترول، ومنحدد كل هذه الدوائر بمنتصف الأشكال. بنختار لون أبيض وبنتوجه إلى تنسيق العنصر، ومن خيارات التنسيق أو خيارات الأشكال رح نختار الظل، وليكن عندي على سبيل المثال الظل إلى هذه الزاوية، وبننقل باليمين وبنختار إحضار إلى المقدمة. رح نختار لون لتعبئة الخلفية وليكن معنا مثلا بهذا اللون. تمام. رح نحدد الآن هذا الجزء وهذا الجزء وهذا الجزء مع مفتاح الكنترول طبعا أو مفتاح الشيفت، هذه الأشكال متقابلة، ونختار نفس اللون اللي أخذناه للون الخلفية. راح نحدد هذول الجزئين أيضا مع مفتاح الكنترول، بنحدد الأجزاء المتقابلة، وأيضا نختار نفس اللون للون أو من لون الخلفية. عفوا عندي هذا اللون. راح نحدد الأشكال الداخلية مرة تانية وبنتوجه إلى خيارات الظل. راح أعطي بعض المسافة ومنزيد الضبابية شوي ومنقلل الشافية بعض الشيء ليكون معنا الظل بهذا الشكل. خلي أرجع فقط التمدد اللي هو المسافة. بختار الدائرة الأولى بعبر منها كنترول زائد دي، بسحب الدائرة لفوق
الأصلية بالضبط، وكنترول مع الشيفت وبنكر مع الزاوية للتحديد للداخل. وخلني اختار نمط من انماط الظل يكون يعني اقل حدة مثل ما انا شايفين الان بالضبط. بختار منها كنترول زائد دي، نسحب الى منتصف الشكل الثاني بالضبط، وكنترول زائد دي وكنترول زائد دي لحتى نكررها على كل الاشكال. بدنا نقوم بعملية الان عمل تدرج لوني لهذه الاشكال بحيث انه تظهر معي بطريقة جدا جميلة مبنية على الظل والإضاءة. رح ننقر باليمين وتوجه إلى تنسيق الشكل بحيث كان عندك البنى الخاصة بتنسيق الأشكال مش ظاهرة. نتوجه إلى التعبئة وبنختار تعبئة متدرجة. رح نحذف نقطتين لونيتين وبترك فقط نقطتين، ومن الاتجاه رح نختار الاتجاه يمين ويسار طبعا، أو نختار بالعكس. تمام بهذا الشكل. النقطة اللي على اليمين هذه على اليمين، والعلامة التدرج الثانية اللي على اليسار هذه هي اللي على اليسار. نختار لون وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون، وبجي إلى النقطة المقابلة وبختار نفس اللون لكن بنعمل كثافة لونية أزيد حبة عشان يكون معي واضح الظل والإضاءة. بنفس الطريقة بنختار الشكل الثاني، بنتوجه إلى تعبئة متدرجة، بنختار اللون الباهت وليكن عندي مثلا من الألوان إضافية. خلني أختار وليكن عندي هذا اللون، نختار أوكي، وبجي إلى النقطة الثانية برجع بختار نفس اللون وبرجع إلى ألوان إضافية وإلى مخصص ومنزيد بالكثافة اللونية. طيب نفس الشيء بجي إلى الشكل الثالث وبرجع إلى تعبئة متدرجة، وخلني أختار من ألوان إضافية. أختار وليكن عندي مثلا هذا اللون، نختار لون أكشف شوي. تمام، وبجي إلى النقطة المقابلة وبنرجع إلى ألوان إضافية وبنعمل كثافة لونية. هذا الشكل نفس المبدأ. خلني أختار أيضا تعبئة متدرجة، خلني أختار اللون الأزرق وليكن هذا اللون، والنقطة المقابلة بختار اللون الأزيد قتامة. تمام، وأخيرا بجي بختار أيضا تعبئة متدرجة، عفوا خلني أختار مثلا اللون الأول يكون عندي هذا اللون، واللون المقابله أيضا يكون بكثافة لونية أكثر. الآن راح أحدد الشكل الأول رسمناه من نسخ التنسيق، بجي بلصق على الدائرة الداخلية. نفس المبدأ بجي بختار نسخ التنسيق منطبقه على الشكل الداخلي، وأيضا نسخ التنسيق على هذا الشكل، وأيضا نسخ التنسيق على هذا الشكل، وأيضا نسخ التنسيق على هذا الشكل. برجع بحدد كل هذه الأشكال. بما أنه الظل تمت إزالته الآن برجع بختار الظل مرة تانية. إذا حابين نشتغل بإعداد الظل لا بأس بالموضوع، عندي الضبابية وعندي شافية وعندي المسافة. الآن رح نتوجه إلى أدراج، ومن أشكال رح نختار المستطيل يلي الزوايا السفلية أو العلوية فقط مستديرة، يعني فقط هذا الشكل، الزوايا العلوية فقط مستديرة يكون معنا بهذا الشكل. بختار له استدارة أو انعكاس عمودي، وبختار له بدون إطار شكل، ونخلي التعبئة باللون الأبيض ونسحبه على هذا المكان. خلني أكبر مساحته بعض الشيء وليكن إلى المنتصف، وعندي هون أيضا على هذا الشكل. وبنقر باليمين ومتوجه إلى نقل إلى الخلفية لحتى يكون معنا بهذا الشكل بالضبط. بختار منه كنترول زائد دي نسخة تانية، وخلنا نصغر شوي من مساحته وليكون معنا مثلا بهذا الشكل. خلنا نكبر ونعمل تقليص فقط انحناءات زايدة للزوايا. خلني أختار نسخ التنسيق من هذا الشكل، نسخ التنسيق، ومنطبقه على الشكل الجديد، وبنعطي أيضا نقل إلى الخلفية، بنوسع يمين ويسار ليكون معنا مثلا تزيين بهذا الشكل. راح نحدد الشكلين وبختار كنترول زائد جي، بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب إلى الطرف المقابل عند الشكل رقم 3. أيضا بنقر باليمين وبتوجه إلى نقل الخلفية، كنترول شيفت مع جي لفك التجميع. بحدد وبنختار نسخ التنسيق، وأيضا بنلون هذا الشكل. طيب نفس المبدأ، بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب لحتى أحرك إلى الشكل الأخير. بنقر باليمين وبتوجه إلى نقل إلى الخلفية، كنترول شيفت مع الجي لفك الضغط، وبنختار نسخ التنسيق إلى هذا الشكل. بعمل كنترول زائد دي وبنختار من تنسيق الشكل من استدارة، بنعمل انعكاس عمودي ونسحبه على هذا المكان. أنقر باليمين وبختار نقل إلى الخلفية وكنترول شيفت وبنقر مع السحب. تمام، ليكون معنا بهذا الشكل، وكنترول شيفت
ومع G لفك التجميع وأيضا للشكل الأول. بجي بختار ناسخ التنسيق، تمام، على هذا المكان. نفس المبدأ الرسمي الأخيرا كمان بننسخ التنسيق على هذا المكان. صف عندي بعض التركيات البسيطة، يعني هذه الخطوط الواضحة نحدد هذا الجزء، بختار ديليت، وهذه الأجزاء يلي هون خليني أكبرها شوي، هذه الأجزاء الصغيرة يلي هون تمام ممكن أحددها بالشكل التالي. بجي بنقر مع السحب وبحدد كل هذه الأشكال، خلي أحذف الموجود بهذا المكان. بنحدد كل هذه الأشكال وبختار لها تعبئة من لون الخلفية بالضبط لحتى نعمل الأشكال كلها متراصفة بنفس الشكل بالضبط. بعد ما انتهينا بنرجع بنحدد كل الأشكال وبختار كنترول زائد جي. رح نتوجه إلى أدراج، ومن أيقونات رح نستدعي بعض الأيقونات، وليكن على سبيل المثال عندي أيقونة 1 2 3 عندي 4 وعندي 5. ننقر على مفتاح الإدراج، بنختار الآلة بلا تعبئة وبنختار خط رسم، وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون. ومن عندي السماكم رح نختار سماكة معينة وليكن بهذا الشكل. خلينا نرتب الأيقونات، وليكن عندي الأيقونة الأولى بهذا المكان. طبعا ممكن قبل ما نرتب الأيقونات نضغط على الكل أو نحدد الكل ومفتاح الشيفت وبنقر مع التحريك للداخل حتى نصغر كل الأيقونات، تمام، وتكون معنا بنفس المساحة. رح نرتب الأيقونات، عندي الشكل الأول، عندي الشكل الثاني، وعندي الشكل الثالث، وعندي الرابع، وعندي أخيرا الأيقونة الخامسة أو الشكل الخامس. ممكن نستعين ببعض النماذج الافتراضية للنصوص. رح نقوم بعملية تكرار للنص على كل المربعات الخاصة بالإنفوغراف. كنترول مع الدي مرة تانية، نختار لهون، وكنترول مع الدي رح نسحبها لهون، وكنترول شيفت وبننقر مع السحب إلى هذه الجهة. صفى معي فقط موضوع التعداد، بستعين بشكل وورد ارت وبنكتب التعداد الأول، نكتب التعداد الأول وبنحركه إلى المكان اللي احنا محتاجينه. نبدأ بعض التزيين، رح نشيل الظل، بنرجع على البولد، بنصغر حجم الخط شوي، بنختار باللون الأبيض، كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب إلى الشكل الثاني، وكنترول مع الشيفت ونسحب للشكل الثالث، وأيضا كنترول مع الشيفت ونسحب للشكل الرابع، وأيضا كنترول مع الشيفت ونسحب للشكل الخامس. بقي عندي موضوع العنوان، بنتوجه إلى إدراج وورد ارت وبنختار احد اشكال وورد ارت وبنقوم بتنسيق العنوان. وبعد ما انتهينا رح نشغل عرض تقديمي ورح نشوف التصميم الاحترافي لعناصر الانفوغراف في باوربوينت بشكل ابداعي واحترافي. محتاج تشجيعكم يا احباء من خلال ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات اذا اعجبكم هذا المحتوى وحابين نستمر بضخ هذه الافكار في برنامجنا الممتع مايكروسوفت باوربوينت. القاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.